صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. دروك بغيت نقي ال machine هذه تاع الخسيل تاع الكسوة، بغيت نوريكم باش نقيها. انا نقية بهذاك الخل، الخل جاي كيما نقولوا حنا نيشان لهال machine، تمسحوا به ال micro-ondes، تمسحوا به اي حاجة تاع الحديد كيما نقولوا حنا، يعقم ومليح يقلع ال calcaire كل شيء. انا نديرها بزاف لهاد ال machine. كما تعرفوا هاد ال machine كنا ما تنقوهمش يولوا يديروا لكم الريحة في الكسوة تاعكم. المهم يبغوا السطح صراحة، كي وتاني كي تهلاي فيها بالمسيح وبالتنقيه كيما هكا وتمسحي لها هاد الجلدة هي اللي تلم الريحة وكل شيء، même تولي تغسل لك الكسوة غاية. كيما نقولوا حنا تهلاي فيها تاني هي تهلا فيك صراحة. بصح كون ما تنقيهاش وتسمحي فيها وكل شيء تولي تخرج لك الكسوة فيها الريحة وتاني ما تمركش. كاينه واحد الباب هكا جاي صغير لتحت اللي وريته لكم، هذاك تاني تحلوه، كي تحلوه يخرج الماء، وإلا كان هكا كيما نقولوا حنا كاش صرف ولا تلقوه تما. زعما ما تفتشوش هكا، ما تفتشوش كاش نهار تنسو، ما تفتشوش هكا الجيب ولا تلقوه تما. هذه هي. وبعد ما كملت ال machine نقيتها كلشي، وليت بغيت ندير معاكم هنايا فطوري. باغي ندير محمر معاكم تاع البيض. درت حبه بصله صغيرة، حبه طماطيسه صغيرة. انا كانت عندي حبه بصله كبيرة قسمتها على زوج، نتوما الا كانت عندكم صغيرة ديروا غير حبه. وعندي اللحم هذا تاع ال dinde، بصح نتوما الا كان عندكم تاع الدجاج خير، باش surtout الا كان عندكم جيت الفخذ باش من بعد تقلعوه وتحمروه يجيكم شباب. انا كان عندي غير ال dinde، بصح كيما قلت لكم هو بالدجاج يجي خير. عندي شوية تاع زعفران، وعندي زوج مغارف تاع الزيت، شوية تاع الحرور، وشوية تاع سكينجبير، وشوية تاع الملح. ما تكتروش الملح، المحمر ما يبغيش الملح، وتاني الحرور ما تكتروش، على حسب تاني الكمية اللي غادي ديروها. ديروا الماء الكافي باش يطيب لكم اللحم. كما تعرفوا ما تكتروش، محمر ما يبغيش اللحم، ما يبغيش الماء بزاف عفوا. واللحم تاع الدجاج تاني يدير هكا يطيب. حنا ما نسحقوش هنا في هذا المحمر ال bouillon بزاف، اي محمر ما يبغيش ال bouillon، حتى لو كان ديروا تاع الخروف ما يبغيش ال bouillon بزاف. خلوا اللحم تاعكم يطيب. كي يطيب اللحم قلعوا ديك الحبة تاع البصله وقلعوا الطماطيسه، صفوهم وخلوا ال bouillon صافي. بهذه الطريقة، وما تكتروش ال bouillon بزاف. ولا كنتو درتوه بالدجاج هنا حمروا داك الدجاج، surtout الا كنتو درتوه بالفخذ. حمروا الدجاج تاعكم ومن بعد خلوا غير واحد شوية تاع ال bouillon، ما تكتروش باش ما يجيكمش مية، باش يجيكم عاقد ال bouillon. ديروا البيض كما هكا بهذه الطريقة. قطبوا حبه تاع البيض، كما نقولوا حنا ديروها direct هكا في هذاك ال bouillon وما تخلطوهاش، ديروا على حسب افراد العائلة، 3 4 كما تبغوا البيض. وغطوا على البيض، خلوه يطيب. كما تعرفوا البيض بالخف يطيب واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق يوجد. ما تخافوش منه تقولوا ما يطيبش من الداخل ولا كي ترموه شوا ما تخلطوش، خلوه كما هكا تجيكم الحبة كما نقولوا حنا مصوره. وهذا هو المحمر تاعنا اللي درته انا وياكم، ساهل ماهل بصح يجيكم بنين. انا رافقته بالبطاطا وهذا هو. ومع السلامة الى فيديو جاي.